واش عرفتي شحال من دقه كنضرب؟ اجي نقول لك. فالنهار واحد فقط كنخدم بلا توقف، نهار وليل، كنضرب تقريبا 100,000 مره. فكل دقة كنصيفط الدم لكل خلية في جسمك. الا توقفت غير لحظة كل شيء يوقف. سلام، انا الشريان. الخدمة ديالي هي نخرج الدم من القلب، كنوصلو للاعضاء ديال الجسم بسرعة. السلام، أنا الوريد. أنا كنرجع الدم للقلب من جديد. فالعاده الشرايين كيكون فيهم دم فيه الاكسجين، والاورده كيرجعوا الدم اللي نقص فيه الاكسجين. بجوجنا كنخدمو باش الدورة الدموية تبقى خدامة. السلام، أنا الدم ديالك. كل دقيقة تقريبا كنقوم بدورة كاملة في جسمك. القلب كيدفعني بقوة عبر الشرايين، كنوصل الأكسجين والطاقة لكل خلية، ومن بعد كنرجع عبر الأوردة، نمشي للرئة باش ناخذ الأكسجين من جديد، ومن بعد نرجع للقلب، وهكذا كنكرر الرحلة ديالي آلاف المرات في النهار.